الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وبارك وسلم على محمد وآل محمد وارحم محمدا وآل محمد كأفضل ما صليت وباركت وترحمت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين. الله أكبر. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات وإنك على كل شيء قدير. الله أكبر. اللهم إن هذين من عبادك وأبناء عبادك وأبناء بإمائك نزل بك وأنت خير منزول به. اللهم إنا لا نعلم منهما إلا خيرا وأنت أعلم بهما منا. اللهم إن كانا محسنين فزد في إحسانهما وإن كانا مسيئين فتجاوز عنهما واغفر لهما واجعلهما عندك في أعلى عليين واخلف على أهلهما في الغابرين وارحمهما برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عفوك عفوك عفوك. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم